الا ما نقولوا لهم انت يا نانسي عجرم راك ماشي ملاك، وكيعطوك الراية وانت ما بيتيش تهزيها، هو كيزيد باقي ينبطح. يا شمون باطحين، هما كيسمعوا ديك اللهجة ديالكم، انا من لبنان خلاص، ايه صافي مشى. الفنانة نانسي عجرم، فنانة هذه خصها مناظره، ولكن المهم الفنانة نانسي عجرم كترفض تحمل العالم الوطني المغربي في حفل الموازين في المغرب. ومن هذا المنبر حبيت نقول لك شكرا بزاف، بارك الله فيك، ما عندي ما يتسال. والشعلي ليا مع المدلولين وتكبر لي على المدلولين ديالنا اللي عيينا ما نقولوا لهم انكم انتم ماشي ملائكة، وانكم انتم راكم ماشي نزل عليكم الوحي، ولكن رغم ذلك عزيز عليهم يتدلوا قدامكم، عزيز عليهم يلحسوا لكم الكابا، عزيز عليهم ينبطحوا لكم، وما كيسمعوش الهضرة ديالنا، كيسمعوا الهضرة ديالكم. اذا زيدوا تكبروا عليهم، لعل وعسى دوك بعض المنبطحين ديالنا في المغرب اللي عندهم عقده الاجنبي واللي كيبوسوا الرجلين ديال البراني، لعل وعسى تشدهم النفس ويفيقوا. الا ما نقولوا لهم انت يا نانسي عجرم راك ماشي ملاك، بلادك فين تبان بلادك قدام المغرب، ورغم ذلك تينبطحوا لك شي مغاربة وتيبوسوا لك رجلين والحليب والتمر، وانت كتكبر عليهم انا ما بشرب حليب والو، كيزيدوا يتكبروا عليكم وكيعطوك الراية وانت ما بيتيش تهزيها، هو كيزيد باقي ينبطح. ايوا زيد يا اختي عطيهم، راه كتبومبي عليهم انا ما بدلها ما اشرب حليب، ايه هما عاجبهم الحال، عاجبهم تكبر عليهم، تعفر عليهم، الله يهديك. هذا المنبر كنوجه الرسالة لجميع الفنانة المشارقه، تكبر لي على بنادم، تكبر لي على المنبطحين ديالنا في المغرب باش يلاه يفيقوا، حيت حنا عيينا ما نهضروا.